Entre-temps يعني بقى لنا 100 jours على الباك، ديسيدينا نخرجوا نديروا خرجه entre notre classe et classes واحد اخرين. Genre ديسيدينا اورغانيزي، جينا هنا déjà من قبل شفنا et tout، قالنا ريزيرفيكم تيراس. ان شاء الله نجيبوا الباك ان شاء الله ونفرحوا، نعاودوا خرجه تاني، pourquoi pas. 100 jours تاع الباك، خرجنا ضحكنا، ان شاء الله يكون فعل خير علينا. اليوم ان شاء الله خرجنا 100 jours، بقاو 100 jours لل bac، خرجنا نروبوزيو شويه نبدلو. فطور باينه، فطور تاع اليوم استقام 1 million et demi. مازال نزيدو ان شاء الله نخرجوا تماما، مازالت la journée طويلة. Aujourd'hui اليوم حبينا نديرو sortie تاع 100 jours، تفاهمنا lycée تاعنا كامل. On s'est bien amusé مع l'école، مع اللي قراو معنا. Voilà، j'espère que هاد الفرحة مع الاخر تكمل، voilà ان شاء الله. و هذه هي، j'espère que كاع نجيبوا الباك وكاع نفرحوا.